السلام عليكم. بالله عليك محتاج رأي حضرتك ضروري. اجبر بخاطري، ربنا يجبر بخاطرك، اللهم امين. انا ابني عنده 24 يوم تحليل غده اللي هو تي اس اتش كان 16، بعد كده بقت 12، بعد كده بقت 19 و9، وبعد كده بقت 14. مش عارف اعمل ايه، بعد اذنك رد عليا. وفي كومنت تاني كتبتي لي ان الدكتور كتب له على ربع قرص من الغده الدرقيه اللي هو الالتروكسين دوبه في ميه. طيب السؤال ده مهم قوي قوي قوي. ليه؟ خلي بالكم يا جماعه، هرمون الغده الدرقيه بيأثر على حاجتين. اول حاجه النمو، تاني حاجه بيأثر على المخ. خلاص، بيأثر على الذكاء، بيأثر على المخ. يعني نمو المخ وتطوره محتاج هرمون الغدة الدرقية، وكل ما بنتأخر كل ما التطور وكل ما النمو بيتأثر. طيب نعمل ايه؟ هو انا عايز اعرف منك حاجة. اكيد دكتورك طبعا رقم واحد هو اضرب حالتك، رقم اتنين هو شاف الحاجة اسمها فري تي 4. هرمون الغدة الدرقية متقسم تي 3 وتي 4، يعني تي 3 وتي 4. تي 4 ده لازم نعرف اخباره ايه. طول ما احنا التي اس اتش انت عملتيه ده فوق 20، فاحنا بنبتدي العلاج بغض النظر عن التي 4 سواء قليل او عالي. طب احنا الجري زون او المنطقه الرماديه اللي هي من 5 ل 19 او من 5 ل 20، ساعتها لازم نطمن على التي 4 هل هو طبيعي ولا لا. واكيد في الصحه كلموك، وزي ما انت شايف كده عملتيه مره واثنين وثلاثه، واضح ان هو ما بينزلش، ما هو ما بين 10 ل 20. محتاجين اول حاجه ان احنا نعرف الفري تي 4 هل كويس ولا قليل. وتاني حاجه محتاجه انك تاخدي الدواء وتتابع مع الدكتور زي ما هو قال لك. تالت حاجه واهم حاجه ان احنا نتابع مع دكتور غدد، نتابع مع دكتور غدد اطفال مش كبار. طيب يا دكتور ما فيش فرصه او ما عندناش حد، ممكن نيجي ابو الريش نسال عن عياده الغدد، بتبقى كل 3 أو 4. الحالات الجديده بتيجي يوم الاربع، بنروح هناك ونتابع مدى الحياه ببلاش، وبيعملوا لنا فايل، وفي دكتوره او دكتور بيكشف علينا ويتابع. يبقى بقى كل 3 شهور، كل 6 شهور. ولكن مهم قوي ان احنا ناخد العلاج في الاول خلاص، والمتابعه الدوريه. مش عايزك تطنش الموضوع، وعايزك تتابعي. والف سلامه عليك.